تؤمن بالله الدنيا تديك من واسع. عمر الحزن ما كان بيدوم، ده العسر اليسر بيجي بعده. نلاقي الحال بيك يا حبيبنا بالوقت الدقيقة دي هتعدي. اليوم مش ليل وسواد وخلط، اليوم فيه الليل والنور. الليل والضلمة ما بيجوا بيروح اما الشمس بتظهر. الدقيقة طالت اوقاتها هيجيلك اضعافها الفرحة. المر نجالك على غفلة، الراحة هتجيلك من بعده. الحال مش ثابت على حاجة، يعني الدنيا حالها زمان زي ما حالها لحد دلوقتي. يعني الافلام الابيض واسود مش كلها الوان دلوقتي. الحال بتغير وفي ثانية. صبح على حالك وحياتك وانسى همومك يا ابو عمو، مش دايم فيها غير وجه الله. هتشوف ايام اغمق من ضلمة وهتشوف ايام افتح من نور. ان عشت الهم لكام ساعة فساعتك الباقية هتبقى براح. ده حال الدنيا ماهوش حالي، زي الليل ما بعد نهار، وزي النار وزي الجنة وزي الحزن وزي الفرح وزي الخير وزي الشر. لازم هتدوق من كله، ولكن اوعى تخلي الضلمة تخونك وتفهمك انها من لونك. لا لونك ابيض طول عمره ولا عمر الغامق من طينك. فنجات لك ضلمة وسودة ساعات، فشهور وسنين هتجيلك نور. الدنيا دي برضه يا ريسنا دايرة وبتلف وبتدور. تؤمن بالله الدنيا هتديك من وسط.